السلام عليكم واضح، j'espère que راكم bien. روحوا ريحوا معايا، روحوا نحكي لكم شوية على روحي شوية. مراد أوديعة، je suis un youtubeur algérien في عمري 22 ans et aussi je suis étudiant génie civil. انا ما مريتش، هما مرض، انا ما مريتش. ملي كنت صغير كنت نتفرج بزاف les spectacles تاع جمال دبوز وكاد المالح، كنت نتفرج بزاف في واحد الوقت et عطاتني l'envie باش نضحك. ما كنتش نضحك، كنت نضحك كاع. oui طلعت ال bac، oui oui. في deuxième année lycée تما وين بديت ندير les vidéos في اليوتيوب، حليت chaîne يوتيوب بديت ندير les vidéos، mais ما كنتش تمشي. Les vues كانوا 90 vues ولا عفسه كيما هكا، 60 mille. Fly me to the moon, let me play. Et وقتاش بدات sérieusement؟ Première année جامعه je pense، تما وين بدات الناس بدات تعرفني، بدات je sais pas بدات t'apprécier واش ندير. Still young and I got a billion views. No, I need to clear my mind. Go far and shine. بديت genre طلعت بشوية، genre بشوية بشوية بشوية، et je suis content بلي زعما ربيت genre base fans بشوية بشوية، ماشي جات directement. انا ما درنيش منتج ولا مخرج ولا جا واحد حطني تحت les spotlights، انا درت روحي بروحي، طولت قعدت 100 عام mais درتها الحمد لله. Et même انت تقدرها، ما تسنى حتى واحد. Voilà، et غادي يجي نهار وين تقول je dois rien à personne، c'est bien، ça fait du bien، je dois rien à personne. طيب يعني كلمة توجهها للشباب، يا شباب يا شباب، il faut vraiment تنقصوا من الهضرة في التليفون مع النساء في الليل، parce que كي تهضر معاها في الليل الهرمونات تاعك يزيدوا، تولي حنان overdose. Déjà نبغي ما نبغي الروز بالحليب، يعني نبغي نسا، نبغي بزاف نسا. Merci beaucoup واضح، c'était un plaisir. Bye bye، ciao، bisous، I love you.